بس المصور، اي ادفع منك، ادفع منك منك، اي ما اريدها تفلت. كربوت ما اشترك؟ الزمها، الزمها بيدي. خذ خذ خذ، لا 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 ما لا لا كضه تنقطع ولا تفلت. ذكر. اي فحل. من بيدك كضها؟ لا، شلون تقضي؟ يا المفروض تدغدغها هسه. اي. الزمها بيدي، اسحبها. اوه، هي كبيرة. ها؟ لا لا، استلزمها بيدك، لا تفتن. اي قاعد ترخى، اي. اخرى يا ولد. اطلع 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 اطلع. كضها بالكرك، ما يكضها، ما يكضها بالكرك. بس شوي ابتعدي، ترى ضربتها سريعه، بس شوي ابتعدي. سريعة. هاي المسلومه، واخذ دكتور، اخر هاي. لا لا، هاي عندنا علاقة. دير بالك. السلام عليكم. اثناء مرافقتنا لفريق التنقيب للمقبره وجدنا هذا النوع اليوم اللي هو 27/5، افعى viper، micro viper lipatina. هذا النوع يعتبر من الافاعي الخطرة جدا، سموم تهاجم الجهاز الدوران. الطول لهذا النوع تقريبا يوصل 140 سنتيمتر، الحجم ضخم بالغ، الافعى ذكر، يوم 27/5. بس هذا خليه يطلع. يلا. لا، خذ ركب ركب. هذا النوع قوي جدا، يعني قوة الرد الفعل مالته ما توصل.